Voilà. Donc voilà. طبعا برشا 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 من الناس اليوم، برشا من الناس، برشا des influenceurs aujourd'hui, ils vivent à 100% grâce à leur Social media accounts. Ils ont Grâce à leur social media accounts. Grâce، تصور انت انسان اللي قبل نتكلم عليك، يقول لك انت شو تعمل في الانترنت، شو تعمل في الانستغرام وكذا، هو عنده على حساب تليفونه، عنده compte انستغرام يدخله في المية في الشهر. لا، ما يصدقوكش، قالوا في التليفون نخدم. اي قبل. Donc ça mais احنا اليوم l'audience on est dans les، à part mademoiselle هي مش تحب تولي influenceuse بعد نعاونها. احنا اليوم جينا en tant que des marketeurs في digital ولا. Donc nous, on va avoir affaire avec les influenceurs. راح كامين you hey انت ايش oui. Alors pour pouvoir اللي pour تحب تولي pouvoir influenceuse. ها لا لا، خاطر الخدمه مع ال influenceuses باش نحكيو. امل في باهي، امل باش تحكي لنا صفرة برشا avec son expérience، avec comment elle a مثلا elle a eu des، عملت des actions مع des influenceuses، الباهي والخايب، ال produit كيفاش صار، كل شيء. جيني هنا. هذا في وجهي. اه باهي، اخرى ما نسالش. سلام، عسلامة. انا امل بن عثمان، مانيش influenceuse ومانيش نقرا في ال marketing، كان تقرا انتوما ولا انتوما في مخكم. انا biologiste نخدم على الفيل، donc هذايا récap صغير. Je suis en deuxième année thèse ونقري في ال fac en tant que vacataire، mais à part عندي ال compte نتاع الانستغرام والفيسبوك، وبديت الحكايه مع ال groupe فيسبوك بعد شويه شويه اللي نعمل des événements، donc دخلت شويه en contact مع des influenceuses، نقابلهم في les événements. انا je me considère pas comme influenceuse، معناتها juste instagrameuse، هكا نحب نصور، mais نقول ديما photographe instagrameuse، ما نحطش روحي ك influenceuse. Mais في les événements كيما قال هو، surtout باش تعمل ال médiatisation تاع des événements، خدمنا وقتها un événement اسمه حب روحك، l'événement هذاك اللي هو عمل ال buzz عمناول في 716 في ال lac. Donc لازمنا en contact باش l'événement ينجح، لازم تعيط للعباد هذوكم. هي هكاك ال processus تصير، كيف تعيط لهم، l'audience نتاعهم كلها باش تهبط على انستغرام، story، فيسبوك، et cetera. كل واحد l'audience نتاعو باش يجي، باش يكبر ال nombre نتاع العباد اللي باش يكونوا موجودين في l'événement اللي باش تعملوه. هذه استراتيجي اللي استعملناها ل l'événement هذاك باش عمل audience ونجح بالكدا du point de vue العباد اللي حضروا. معناتها العباد اللي حضروا، حتى كان من الاول juste هو l'événement c'était une sensibilisation، من اسمه حب روحك، le fait انك العباد تسمع ال message نتاع اللي تراهم influenceuses و le monde virtuel ماهوش بالرسمي، هذيك الحقيقه. جاو حكيو على حاجات ما تراهمش في الانستغرام، كي يبدا يبكي ولا يبدا يتوجع ولا تبدا مقلقه ولا تبدا تختفي لك، تقول غبت عليكم كنت لاهيه. هي الله اعلم المشاكل اللي عندها، ما يظهروش معناتها ما وراء الشاشه، ال backstage. Donc هذوكم جاو باش عملوا témoignages اللي هما ال vécu نتاعهم، شنو عاشوا comme expérience، شنو هي ال confrontement اللي كانوا فيه، باش كل واحد l'expérience نتاعو رينا ما خلفها الشاشه. نقولوا احنا اللي تراو هذاك كله ماسك او مكياج ولا كال gamers ولا اي حاجه، هذاك راسو يوجع. نتصور انا يفوت 8 سوايع قدام PC، ما فهمش كيفاش ينجموا يعيشوا اللي يلعبوا. خويا هكاك ومتصور عادي، ما يحسوش، ما يحسوش، احنا ما نفهموش. Donc كل واحد ال monde نتاعو هذاك كيما قلت اللي تراو في الشاشه ديما limité على الاخر، ما بين الحقيقه شفما، معناتها في الواقع شفما، في ال virtuel شفما، فما contraste كبير. Donc انا juste حبيت نوضح اللي événement باش تنجحوا ديما لازم تتحرك. عطينا comment tu les contactes، كيفاش تفاهموا؟ في les contacts. Est-ce que ال contrat ولا باش يخلصوا؟ احنا ما غير contrat، c'était لا لا، en général، en général. Mais كي تبدا une marque branding، نعرف معناتها les chiffres، انا عندي فكره، mais كي يبدا marque و les chiffres وكل شيء بال contrat. بال contrat. بال devis، تتفاهموا شنو باش تعملوا، قداش من فيديو، الفيديو الواحدة بحسابها، story بحسابها، التصوير، كل حاجة بحسابها، معناتها التصويرة بحسابها، story بحسابها، الفيديو بحسابها. معناتها كي باش تبدا une marque تتفاهم معاهم. نتاع باش تعيط شركة كاملة نتاع digital marketing الكل، باش تعيط مش prod كهو، شو تسميوهم؟ boîte communication. صحيح، boîte communication كاملة بالفوتوغراف بدرا شنو هي هذيك الكل جمعته هي en tant qu'influenceuse. كيف تجيب انت فوتوغراف كهو ولا باش تجيب موديل كهو ولا باش تجيب معناتها باش تراسيل كل مرة تكونتاكتي عبد، انت باش تكونتاكتي عبد واحد باش يجيب لك boîte com كامله. انت remarque توا ils ont recours la plupart ولاو يعيطوا ل un photographe معاه. Je connais des influenceurs. ولاو يتعاملوا معاهم un photographe خاطر ils peuvent pas tout gérer à la fois. توا finalement سامحني، les influenceurs ما عادش فوتوغراف كهو، توا équipe كامله. boîte كامله معاه. On est bien d'accord, اما في ال déplacement. Déplacement. في ال déplacement. Il exige ثم des influenceurs qui exigent des noms معينين، مثلا كيما سنوسي، كان تعرفوه فوتوغراف سنوسي. سنوسي يطلب لك فلان، يطلب لك فلان فلان، انا بالضبط انا معناها. بالنسبة لي معاهم photographe، je prends l'exemple نتاع Trip Style Blog. كي تسافر في les voyages، c'est difficile de gérer un voyage، déplacement، photo، vidéo، montage. Donc في ال voyage automatiquement يبدا معاهم فوتوغراف. الخدمة اللي خدمت وقتها، ال qualité d'image اللي هبطتها وقتها في اليوتيوب بعيدة كل البعد على المونتاج اللي تعمل فيه هي، معناتها حاجة اخرى، خدمة ال qualité وقتها باش تفرق ال qualité انها لازمها معاها équipe، خاطر pour tout gérer c'est impossible. معناتها من الاول كيما قلنا on commence à zéro، يبداو شوي بشوي وحدهم، من بعد شوي الضرب باش تكون ال qualité نتاعو خير، donc هكا علاش. عطينا quelques chiffres، quelques chiffres حتى je veux dire واحدة exemple وكهو من غير تدخل. اذا نعطي مثلا علاش ما عادش يستعملوا ياسر les panneaux اللي تلقاهم في الشارع. الشارع. قال باش يحط هذاك entre 10000 15000 وفما فوق les chiffres نتاعها. في الشهر. اي، باش فما في ال seconde راهي معناتها باش تتعدى juste كرهبه تراه. Donc هو il a recours باش يستعمل ثلاثة أربعة 10 influenceuses alors que يحط panneau. اعطيني ال chiffre باش نعرف العباد بالضبط. ال chiffre انا ال chiffre تعرف انا ال chiffre. خاطر كل واحد كيفاش، ثم des ranges كما نقولوا. اعطيني exemple، اعطيني exemple، exemple. مش marque، ولا مش نحكي على ال marque قداش تخلص، هما قداش يطلبوا. انا نعرف influenceuse اللي دايرة خدمت مع قال مش نقول اسمها شنو هي، story بتاعها تاخذ عليها مليون ونص. Voilà، اي story. تاخذ عليها مليون ونص. علاش؟ كمل علاش؟ خاطر احنا شكون قلت لك حكيت لك ال panneau هذاك. خاطر كي تجي تخلص ال panneau تخلص اكثر من باش تخلص. صحيح، نقول لك انا في story نتاعي راهي 30000، اللي ما يوصلش un panneau في الشارع باش يوصلوا له العباد ال nombre هذاك ال chiffre نتاع العباد. انا جبت لك ال communauté اللي انت تلوج عليها في الشارع، انا جبتها لك من ديارك. Donc هو راه كي تجي تشوف معناتها كانوا من الاول تقول له علاش يطلبوا فلوس، توا ولات marketing. Au début نتاع les années نتاع l'influence، تعرف les influenceurs شو ياخذوا ولا ياخذ cadeau، ياخذ produit. Un produit gratuitement pour tester. ثم تطور les influenceurs تطور، ياخذ انت واحد انت سكريني ياخذ produit cosmétique base، صحيح. Bon d'achat 200 دينار. هاي ناخذ produit كلها ما ناخذش فلوس. بالعكس. والله ياخذوا فلوس. عملناها. لا، هما لا، ياخذوا produit وياخذوا فلوس وياخذوا كل شيء، فهمت؟ وبالفيديو قداش من فيديو قداش من Carrément. C'est privé l'insta تاعي. انا privé. Voilà. Il faut comprendre qu'aujourd'hui, les agences de communication digitale te proposent، يقول لك community management، يقول لك SEO، يقول لك نعرفش كذا، كل شيء، ويحط لك معاه présence des influenceurs. ثم حتى ال agence مصحي en exclusivité مع des influenceurs معينين carrément. فما agence في ال contrat يقول لك présence des influenceurs، يبدا مع ال contrat باش تزيد ولا باش تنقص تزيد عليها السوم هذيك. Exactement. Au moyen جيت قلت لهم الجماعة راهو la présence influenceur في un événement elle est facturée من ال produit بلاش حتى 40 دينار، حتىش اكثر. انت وال marque. انت وشكون؟ مش انت وال marque. تعرف انت. انت وشكون؟ ها؟ اعطينا ال max تاعك قديش ربح؟ 10 ملايين. Max. اي. اي اكيد. اما لا لا، اسمعني اسمعني، مش star، نحكيو على influenceur في ال social media. Influenceur social media توصل حتى اي قداش؟ توصل حتى ل 10000. انا هوني على السوق 100 دينار على شنو؟ 10 000 دينار. على ال présence ولا فيها impact؟ تعمل story، تعمل story. لولو، اعطيني. الساعة هو il sera من الاول ال budget نتاعو يتحط على قداش عنده nombre d'abonnés، هذا de un. De deux، يوري les statistiques اللي على ال nombre d'abonnés هذاك قداش يجيب لنا هو من nombre de personnes atteintes ولا qui ont vu statistiques qui ont vu les stories نتاعو في des actions pareilles، هذا de deux. بعديك يتحط budget selon ثلاثة حاجات. لازم يعمل story قبل، هذا le standard، story قبل l'action ولا اللي هو pour promouvoir l'action. صحيح، soit J-1، soit J-3، soit حاجه. يعمل story le jour J ويبدا موجود sur place le jour J. برشا حس. D'accord، ومع هذا bien sûr les cadeaux gratuits. باهي، هنا ياخذ.